السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة، ورجعت لكم اليوم بقصة جديدة. قصتنا لليوم راح تتكلم عن سفاح، لكن مو مثل أي سفاح آخر قد تكلمنا عنه من قبل. أفعال لم تخطر على البال قط. أنا دائما أتكلم أنكم ما راح تتوقعون نهايات القصص، لكن صدقوني في هذه المرة أفعالها الشنيعة ما راح تخطر على عقل إنسان. أمراض كانت أو مشاكل نفسية، لا يوجد أي سبب لتفسير هذه الأفعال الشنيعة. خلينا نبدأ بتفاصيل قصتنا لليوم. جوزيف روي مثني سفاح أمريكي الجنسية، ارتكب أفعال القتل كان أبسطها. خلينا نبدأ ونتكلم عن تاريخه. جوي مثني ولد عام 1955 في 2 مارس لعائلة كبيرة مكونة من 8 أفراد. من البداية حياة جوي كانت صعبة. توفى والد جوي وهو يبلغ من العمر 6 أعوام فقط بعد إدمانه للكحوليات والمخدرات، تاركاً والدة جوي أمام تحدي خطير بتربية 8 أطفال لوحدها. والدة جوي أخذت الأمر على عاتقها بالعمل في عدة وظائف لتوفير حياة كريمة لجوي و7 من إخوته. لكن جوي وأخوته لم يحتاجوا فقط المال، لكن احتاجوا شخص محب مثل والدتهم ليكون بجانبهم في الفترات الصعبة في خلال غياب والدهم. لكن لم يكن باستطاعة والدة جوي أن تنفذ جميع رغباتهم، فكان يجب عليها التضحية بالبقاء معهم في سبيل توفير الحياة الكريمة لأولادها. غياب والدة جوي عن حياته كان لها تأثيرها الواضح على شخصيته. جوي كان ولد ضخم البنية قصير القامة بشخصية خجولة، وبسبب غياب والدتهم عنهم ملامح تفكك الأسرة كانت واضحة على جميع أفراد عائلتهم. في أول فرصة سنحت لجوي قرر الذهاب ومفارقة أفراد عائلته مرة وللأبد. عندما بلغ جوي 18 سنة قرر الذهاب للخدمة في الجيش ومفارقة أفراد عائلته للأبد. خلال فترة خدمة جوي في الجيش أدمن جوي المخدرات بجميع أنواعها وشرب الكحوليات، وعندما عاد من الخدمة لم يتواصل مع عائلته أبداً، واستمر في تعاطيه لجميع أنواع المخدرات والكحوليات. جوي كان متشرد لا يملك أي منزل. طوال يومه كان يتعاطى المخدرات والكحوليات مع أصدقائه المتشردين. مرت الأيام وزاد تعاطي جوي، وكان هو وأصحابه يتشاركون بعض المنازل المهجورة لقضاء السهرات، تعاطي الممنوعات والكحوليات. بالرغم من تعاطي وإدمان جوي على المخدرات، كان جوي يحافظ على وظيفة أخرى وهي سائق شاحنات. أصدقاء جوي في العمل كانوا يوصفونه بأنه عملاق لطيف لحسن خلقه وحسن تصرفه مع الناس. مع تردد زيارات جوي لهذه المنازل المهجورة برفقة أصدقاء، تعرف على زوجته في إحدى المرات ليتشاركوا حياتهم سوية. بعد زواج جوي لم يتغير أي شيء على الإطلاق، استمر في ممارسة وظيفته ونفس هواياته بتعاطي المخدرات مع زوجته وأصدقائه القدام. مرت الأيام ورزق كل من جوي وزوجته بطفله الوحيد، وكان طفل جوي هو العالم بأكمله بالنسبة لجوي. كان كل وأعز ما يملك جوي. إلى الآن حياة جوي تبدو طبيعية تماما، لا توجد أي علامات على العنف أو أي اعتلالات نفسية، لكن صدقوني هذا هو المعنى الحرفي للهدوء قبل العاصفة. في إحدى ليالي عام 1994 وعند عودة جوي للمنزل بعد يوم منهك في العمل، فوجئ جوي بأن زوجته والدة طفله الوحيد امرأة أحلامه قررت الهرب بكل ما يملك من مال وأغراض، تاركة جوي بدون أي شيء على الإطلاق. لكن كل هذا ما كان يهم جوي، لكن أهم شيء وكان نقطة التحول في حياة جوي أن زوجته قررت أن تأخذ طفلها الوحيد وهو كل ما يملك، حياته
بأكمله. كانت هذه الحادثة كفيلة بتحول جوي من ضخم لطيف إلى سفاح متوحش يقتل للمتعة. للأسف هذا كل ما أقدر أشارك معاكم لليوم. انتظروني في الجزء الثاني والتكملة لهذه القصة. آسف جدا على الصوت لكنني مزكم شوي. لايك وسبسكرايب ما راح تاخذ منك أي وقت وراح تحفزني وتبين لي إنك حبيت القصة وحبيت تدعمني. إذا حابب تدعمني زيادة أتمنى إنك تشارك هذه القصة وكثير من القصص الثانية مع أي أحد تتوقع إنه من الممكن إنه يكون مهتم بالقصص. شاركوني أراكم تحت في الكومنتات وش الأشياء تتوقعون إنه جوي من الممكن إنه يفعلها في سبيل استرجاع ابنه الوحيد. لا تنسوا تتابعوني تحت في مواقع التواصل الاجتماعي إذا حبيتم تشاركون أي آراء أو اقتراحات أو أي قصص حبيتم تسمعونها. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سلام.